بكم الاخوات الكريمات، نتمنى تكونوا على خير يا ربي يا كريم. غنشارك معكم واحد الشكل ديال القطيبات مشويين في الزيت، قلبوها من الجمر للزيت ان شاء الله. خليكم معنا. وعندي هنايا التحميره والملح على حسب الذوق، وعندي النكهة ديال الدجاج، وعندي نكهة ديال البصله وديال الثومه وسميتو سكينجبير والكمون والزعفران، وشوية ديال النكهة ديال سميتو دوك التخليطه اللي كتكون في les pâtes. هي هذه، ها هي كتجي زوينة حتى هي، فيها من السما بالاعشاب. غادي نوريكم الطريقة. كنجيبو الصدر ديال الدجاج كيتنقى ويتغسل وماذا به يبات. انا درت له شوية ديال السكينجبير وكنقطعوه هكا شرائح طوال. غنعمر معكم غير واحد جوج باش ما نطولش معكم الوقت. بسم الله. كنعمرو بهاد الطريقة هذه. زيت الثاني، نكتفوا بهذا الشيء ان شاء الله حتى نكملوا من بعد. دابا العطريه، هذا سميتو عندي هنايا التحميره والملح على حسب الذوق، وعندي النكهة ديال الدجاج، وعندي نكهة ديال البصله وديال الثومه وسميتو سكينجبير والكمون والزعفران، وشوية ديال النكهة ديال سميتو دوك التخليطه اللي كتكون في les pâtes. هي هذه، ها هي كتجي زوينة حتى هي، فيها من السما بالاعشاب. بسم الله. غنخلطوا هذا الخير كله هكا. خليكم معنا حتى الاخير ان شاء الله. كنخلطوا هاد العناصر ينسجموا بعضياتهم. كنحطوهم هكا في الطبسيل باش البراده ما كتبقاش لينا ملونة، وكنعطروا هادشي مزيان. العطريه مهمة بالنسبة للداند ولا الدجاج. هذا الصدر ديال الدجاج، كنحاول انا نفضل الصدر ديال الدجاج. كنجيبو الدقيق، كاس ديال الدقيق الفورس، وكنديرو مع كاس ديال الماء، وكنضربو بشي ضرب او شي حاجة. ها هو راه مخلط. غادي نزيدو حتى هو شوية ديال العطريه. بسم الله. كنديرو في شي حاجة اللي غادي تدي لينا القطيب. نتوما غادي تعرفوا اي حاجة اللي غادي تدخل لكم القطيب كله. بسم الله. غنديروا القطيب ديالنا هاك. نقطروا شي شوية عادي باش يتمرمد، يهز داكشي اللي غادي يكفي في القليان. كنبقاو هكا حتى كنكملوهم. ضروري تمرمدوهم مزيان باش كتعطي لهم ديك القرمشه. نتمنوا ان شاء الله تجربوهم، راه ساهلين في التحضير وبنان، وكيبغي الانسان يغير شي شوية، وخصوصا في هذا الصيف كيبغي بنادم شي حاجة تاني خارجه شوية على الاطار ديال المريقه. ملي كيبدا الماء شوية يقلال لينا كنبداو نهبطوا داك القطيب، نكرازيو شوية على اللحم باش يوصلوا داك حقو ديال الدقيق. دابا هادو ها حنا مرمدناهم، هذا هو الشكل ديالهم. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للقليان، وخليكم معنا حتى لاخر الفيديو ان شاء الله. والناس الجداد يديروا abonner، والناس تيك توك ينضموا للقناة ديال يوميات بوتازولت في اليوتيوب. ومرحبا بكم ومرحبا بيا عندكم. دابا غندوزو ان شاء الله القطبان ديالنا نشووهم في الزيت. بسم الله. كنقصوا شوية العافية. واو، هادشي كيشهي مازال كيطيب، ملي غنحطوه يا سلام. نتمنوا ان شاء الله الفرينة الاعجاب ديالكم وتجربوه وتجاوبونا في التعليقات ديالكم الزوينين. هنا جداد يديروا ابوني ونكتفوا بهذا القليان بركة، ونكمل معكم ان شاء الله. خليكم معايا حتى الاخير. الغدا ديالنا هو وجد، حطيت بعدا نتغدايا انا اللي تعذبت عليه. كنرفقو بشوية ديال الفريت و les sauces على حسب الذوق، وعمرت معاه واحد البسيطيله صغيرة. حطيت انا بعدا غدايا نتغدى، ايوا والباقي الله يكون ليهم في العون، انا غناكل بوحدي. ونتمنوا شي ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوناش في التعليقات ديالكم الزوينين وبارطاجيو، راه هادشي زوين وخفيف. بسطيله راه عامرة بالحوت، فايت لي درت معكم بسطيله زوينة واعرة حتى هي ريحتها زوينة. ونكتفوا بهذا القدر ان شاء الله. والناس تيك توك تفضلوا لعندنا ان شاء الله للقناة يوميات بوتازولت في اليوتيوب، وما يبخلوش علينا. ايوا الى اللقاء ان شاء الله، الى الفيديو القادم باذن الله.